عمر بن سعد يوم من ايام كربلاء يباوع المعسكر الحسين 70 واحد و18 هاشمي، ويباوع المعسكر 70,000، فكان منتشي فرحان، وشمر يمشي بصفه. قال للشمر، قال له: شوف قلة معسكر الحسين وكثرة معسكرنا، والله لو شئنا لسحقناهم بسنابك خيولنا. ابن ذي الجوشن قال له عمر بن سعد، قال له: نعم. قال له: اكو واحد بمعسكر الحسين، اذا الحسين ينطي اذن قتال ما تعرف ميمنتك من ميسرتك. هذا مثل ابو علي بن ابي طالب، من يدخل بمعركه يخبطها، يجيب اليمنى يذبها على اليسرى، يجيب اليسرى يذبها على اليمنى، يخوض هذا. قال له: من تعني؟ قال له: ذاك ابو الفضل العباس. قمر الله، قمر الله، قمر الله.